هنكمل في البلوكينج بتاع الكاركتر. بنرفاين الباك شوية وبنتكلم، بنبدأ نسكالبت شوية من الاناتومي، من الصورة اللي احنا كنا لسه بنتكلم عليها. انا مش عايزكم تعملوا الاناتومي ديتيلد زي ما هي في الصورة ومتقسمة وماسلز والكلام ده، لا يعني حاولوا على قد ما تقدروا تمشوا زي ما انا عامل في الفيديو كده، علشان ما الموضوع ما يبقاش صعب عليكم في البداية. وانا عارف ان تقسيمة الماسلز دي بتبقى رخمة شوية بالذات في البداية يعني. فبلاش ان انتوا تتعمقوا قوي في الحتة دي، فخلينا في البداية خالص. الموضوع بسيط جدا زي ما انا قاعد شغال كده، يا دوب بس بعمل الفورمة بتاعة البادي، واخد بالي من الاوتلاين بتاع الكاركتر من كل الزوايا. دي اهم حاجة بالنسبة لي، بس ان هو يطلع شكله لطيف جدا. هنا دلوقتي بعمل العظمة بتاعة اللي هي تحت الرقبة، اللي اسمها عظمة الترقوة. برضو مش هشرحها قوي يعني، بس هي بكل بساطة بس عشان تبقوا فاهمين الشكل بتاعها. هي بالظبط من التوب بتكون عاملة، يعني لو جينا من الفرونت كده، معلش يعني نبقى هتلاقيها عاملة كده. خلاص، بدايتها هنا ونفس الكلام هنا، وبتنتهي لما يجي الفيو من التوب. بدايتها هنا وبتنتهي في النص الارم بالظبط، او في نص الدلتويد بالظبط. خلاص، فهي هتلاقوها جاية كده بالمنظر ده كده. اوكي، بالشكل ده. والناحية التانية برضو نفس الكلام. خلاص. طيب لو بصينا على الشكل بتاعها، هو في الكتاب بتاع اناتومي بالظبط هو مشبهها اكنها القوس اللي بيرموا بيه السهم، اللي موجود زمان في الحروب بتاعت زمان دي. تمام. فهو بالظبط هما بيشبهوه بنفس الفكرة دي كده. الجزء ده كده هو دوت العظمة بتاعت الترقوة. خلاص. بكل بساطة هي بتبتدي هنا كده في النص الجسم، وبتنتهي في نص الارم او الدلتويد بالشكل ده. خلاص. فهي بتبان من فرونت وبتبان من الباك عشان هي في النص بالظبط. اوكي. بس انا مش عايزها برضو ديتيلد قوي يعني. اي نعم، انا بعمل بس اللاند مارك بتاعتها، بس هاجي بالسموث براش وهنعم الدنيا، مش هخليها باينه قوي. يعني هو برضو في الاول في الاخر هو كاركتر كرتون، فمش عايزين الحاجات دي تبان قوي. دلتويد. في النص كده واحنا شغالين دايما بنلاقي في حاجات مش مظبوطه، فبنبدا نظبطها. اطوال، نسب، الايد مثلا تخينه شويه، فبنبدا نرفع الاجزاء منها يعني، والحاجات دي كلها بتتم ساعه الشغل. فمحدش يستنى ان هو يعمل الحاجه بيرفكت من اول مره. الحاجه بتيجي واحده واحده. الخط اللي عملته في النص دوت ده بتاع نص الدراع او الكوع، منطقه القلبو.
ده برضو اللاند مارك ليا كده عشان ابقى عارف الدراع متقسم فين واوله فين واخره فين. ديت العضلة بتاعة الباي، هي في الدراع من قدام. مش هعملها ديتيلد قوي برضو، كل اللي انا عايزه فيها الكيرف بتاعها ده بس، مش محتاج اكتر من كده. والاس كيرف بتاعي يبقى جاي بالشكل ده كده، تمام. نفس الكلام برضو من تحت هيبقى جاي كده. ده اهم حاجه في الكاركتر الكرتوني، هو الكيرفات بتاعه البادي، الاوتلاين بتاع الكاركتر ده اهم حاجه. الماسلز بتاعه الباك محدش يدوس قوي في الحته ديت، لان دي فيميل كاركتر، فلو عملناها زياده عن اللزوم يطلع شكلها كأنها بتلعب جيم. اللي انا بعمله بحط بس كوتال كده، وبعد كده باجي بالسموث براش وانعم الدنيا خالص، يعني هي مش محتاج اكتر من كده. وبرضو ده مش الفاينل، ده احنا لسه برضو بنحط كده لاند ماركس لينا في الاول، وهنبدأ نعدل تاني عليها. يعني في بروسيس تاني هيتم على الحاجات دي. اول ما نزلنا بالموف براش اللي نزلنا الجزء ده لتحت، بدأت شكلها طلع مظبوط بالظبط. يعني أنا كان في البداية كان شكلها عامل كده، اول ما نزلنا الشكل ده كده بالمنظر ده، لا شكلها ظبط اكتر، تمام. فهو بالظبط بموف براش واحدة بس عملناها في الجزئية دي كده لتحت، الشكل ظبط. هو الموضوع بسيط جدا. ممكن في بقى ناس تانية تيجي تمسك بالكلاي بيلد اب او بأي براشز، تقعد تنحت وتقعد تشيل وتقعد تزود وتقعد، لا هو الموف براش بتحل مشاكل كتير جدا. بالتريم دايناميك نبدأ ننعم الدنيا شوية، نخلي السطح سموث اكتر، ونرجع تاني نزود عليه. في البداية انا بحب ان انا اجي اشتغل بالكلاي بيلد اب، واكل الجزء اللي انا هبنيه او الماسل اللي انا هبنيه، احب افضيها كده بالالت وانا شغال، وبعد كده ابدا ابني الماسل من اول وجديد. ده بيدي شكل الطف شويه، والسيرفس بيكون احسن بكتير يعني. مش هنعمل اي علامه من علامات الفيميل بودي في الكاركتر دوت. هنخلي الموضوع سيمبل خالص. وحتى الجزئيه بتاعه الشيست دي محتاجه تتظبط اكتر، بس يعني تمام خلوها كده يعني. ما يعني هي انا بالنسبه لي مش راضي عنها، بس يعني يعني خلينا كده، لو احتاجنا ان احنا نظبطها تاني هنظبطها اكتر من كده. نعمنا الدنيا خالص، مش محتاجين اكتر من كده، مش محتاجين بس غير ان هو انت حتى لو بصيتوا هتلاقوا ان في شادوز في الحتة دي كده محددة الجزء ده. هو ده اللي انا عايزه بالظبط. حتى هتلاقوا في شادوز محددة الاجزاء دي كده، في شادو محدد الحتت دي، تمام. هو ده اللي انا عايزه، مش عايز اكتر من كده في كاركتر كرتون. خلاص. بالنسبة للشيست، هو اللي انا شايفه ان المفروض ان هو الماسلز تبقى جاية كده، بالذات ان الكاركتر رافع دراعه، فمفروض ان الماسلز تكون فيها ستريتش شويه، ما تبقاش ريلاكسد بالشكل ده، تمام. فمفروض الاجزاء دي كلها تتشال. اوكي. بس يعني اللي هو انا مش يعني ما اديتش قوي اهتمام للكاركتر كبادي، لان انا عارف ان في هدوم هتتم، في كلوز هيتعمل على الكاركتر، فالحاجات دي كلها مش هتبان. بس يعني يعني لو احتاجنا نعدلها هنعدلها تاني قدام. المفروض ان الجزء دوت هو بالشكل ده، والماسلز الفايبرز رايحة بالشكل ده كده. اوكي. مفيش الجزء اللي تحت ده.
نبدأ نرفاين الارم شوية. دايما الاطراف بتاعت الدراع اللي هي رايحة للجزء بتاع الكف دوت بتبقى رفيعة. نبدأ نحدد الدنيا شوية لأن الدنيا سايحة على بعضها، مفيش أي لاند ماركس موجودة للمسلز. المفروض ان العضلة بتاعت الشيست تبقى ليها كونكشن تحت الدلتويد كده هنا، يعني ليها واصلة هنا كده، هي بتنتهيش عند نهاية الجسم، يعني ليها واصلة كده في الدراع. ده القلبه. اللي انا عايز اوصله في الحتة ديت، التقسيمة بتاعتي هتبقى كالآتي: الدراع يبقى جاي كده، ومن هنا نفس الكلام كده ورايح على ضيق بالشكل ده، خلاص. وهنا نهاية او نهاية نص الدراع، وديت الباي، الحتة ديت بتاعت العضلة بتاعت الشيست، وهنا كده ديت الباي بالشكل ده، ديت الدلتويد، خلاص. الحتة دي المفروض تبقى لتحت شوية، تمام، والحتة بتاعت الباي ديت المفروض تبقى طالعة لفوق شوية كده. فالاوفر اول بتاع الدراع هيبقى جاي كده، ومن هنا كده وطالع، اعمل كده بالمنظر ده كده، تمام. فدي التقسيمة اللي انا بفكر فيها، او ده اللي انا شايفه، او ده اللي انا عايز ارسمه في دماغي وعايز اطبقه. طبعا الجزء ده من الارم فيه كمية ماسلز كتيرة جدا، متقسمة لكذا جزء. بس طبعا مش هنتكلم عن الحاجات ديت لان هي ديتيلد قوي او ادفانسد قوي شوية، فبلاش نتكلم عن الجزئية ديت. بس كل اللي انا هاخده من الجزئية ديت، او كل اللي انا عايز اطبقه في الحتة دي، ان في جزء فوق هنا كده، خلاص، في جزء تحت هنا كده، وشكرا. مش محتاج اكتر من كده، هنخليها كتل على بعضها كده. السيمتري اهم حاجة يبقى شغال. طيب بالنسبة للسيمتري لو باظ مننا، اللي نعمل ايه؟ طيب فرضا ان انا جبت الزي برش وجبت البادي بتاعي ده، خلاص، واشتغلت على حاجة مثلا هنا كده مثلا، بعد كده وانا شغال طفيت السيمتري غصب عني واشتغلت على الجنب ده مثلا كده مثلا، بعد كده ده الجنب ده لوحده والجنب التاني مش شغال، اعمل ايه؟ هنيجي على جيومتري تحت
modify topology، في عندنا حاجه اسمها mirror and weld. اوكي طيب الاوبشن ده هو بياخد جنب ينقله الناحيه التانية. تمام. هو يعني هو مش ما بيبصش انت انت نحت هنا فهو هيبقى ذكي لدرجه ان هو لا انت عايز الحته دي تنقلها هنا. ممكن العكس، ممكن لا انا اللي انا عملته ده غلط فانا عايز الحته الفاضيه دي انقلها الناحيه التانية. فانا هدوس على على الاوبشن ده كده واشوف هو هيعمل ايه. طيب اللي هو عمله دلوقتي اللي هو نقل الجزء اللي الشمال وداه يمين. طب افرض انا عايز العكس، افرض انا عايز لا الجزء اليمين ده وديه شمال، هعمل ازاي؟ هاجي اول حاجه اعكس الموديل نفسه من deformation، اول تاب فوق هنا او تاني تاب هنا اسمها mirror، دوس عليها هتلاقي ان الاوبجكت اتعكس، الجزء اللي فيه بامب دوت بدل ما كان يمين بقى شمال. بعد كده اروح طالع تاني على الجيومتري واروح دايس mirror and weld بالشكل ده. اوكي فدي الطريقه اللي هو لو السيمتري اتطفت مننا غصب عننا ازاي نحلها. واتاكد ان هو شغال. بعد كده انا ادوس active symmetry من transform او ادوس X على الكيبورد. اوكي بعد كل ستيج كده من السكالبتنج ببدا اسموث الدنيا علشان ابدا احدد النكست ستيب هتكون ايه. يعني مثلا انا قعدت انحت شويه كتيره جدا زي ما انا قاعد مثلا شغال كده، فانا مش قادر اشوف الكتل على بعضها شكلها عامل ازاي، فبروح اعمل سموث للاوبجكت وبعدين ابدا اشوف دي محتاجه تتعدل، دي محتاجه تزيد، دي محتاجه تقل وهكذا. طيب دلوقتي وانا شغال بسكالبتورز برو حصل كده ايرور في الموديل ان في جزء فيه حفره كده او في هول كده هنا، فدي ازاي نحلها؟ ديت هنيجي من جيومتري، هنيجي تحت موديفاي توبولوجي، في عندنا حاجه اسمها كلوز هولز بالشكل ده كده بالاوبشن ده، ندوس عليه هيروح قافل الحفر دي. تمام. وهيعملها في سب تول كده بلون تاني، في اقصد في جروب بلون تاني كده. فايه لو دوسنا كنترول دبليو هيبدأ يحول الموديل كله لبولي جروب واحد. طيب اللي انا عملته دلوقتي ان انا حسيت ان الكتف عريض شويه بالنسبه للموديل بتاعنا هنا، زي ما قلنا ان الموديل الكتف بتاعه او الجزء العلوي اللي فوق اللي فيه ده هنا ضيق شويه ونازل على واسع. فده اللي انا حسيته هنا، لا ان هنا حسيت ان الكتف عريض شويه، فهبدا اجي بالموف براش واخليه اضيق شويه. وطبعا بيترتب عليه ان الارم نفسها هتقل كطول يعني. وابدا اظبط الاوتلاين بتاع الارم. مش الفاينل برضو طالما لسه فاتحين الزي برش، فكل حاجه قابله للتغيير. والبادي مش هيخلص في البلوكينج بتاع الفيديوز ده، طول ما احنا شغالين هنلاقي في حاجه مثلا هنبدا نعدلها بعد ما نحط مثلا، بعد ما نموديل الهاند، لا هنلاقي في حاجات في البادي عايزه تتظبط فهنبدا نظبطها. فده مش نهايه البلوكينج للبادي يعني، ده اول ستيج كده. نظبط الدلتويد شويه. زي ما انتم شايفين كده انا شغال على حاجه البوليجون كاونت بتاعتها قليل جدا، وده اسهل بكتير جدا في الشغل. لو حبيت ازود بزود، لكن يعني انا بحب ان انا اشتغل كده على حاجه البوليجونز كاونت بتاعتها قليله فتبقى سلسه في السكالبتنج. محدش يسيب الماسلز بعد ما يعملها، محدش يسيبها زي ما هي كده، لازم نسموذ الدنيا لان دوت فيميل كاركتر، فمفيش ماسلز تكون باينه في فيميل.
هو بس البلوك بتاعها بس او الاوتلاين بتاعها بس هو اللي لازم يكون باين. نحاول نخلي الدنيا سامبل شوية، مش عايزة تبقى زي ما احنا شرحنا كده في الماسلز او تشريحة الاناتومي. لا مش مبقاش عايز قوي. انا بس لو بشرحها عشان تبقوا فاهمين الكتل متكونة ازاي. لكن في البداية والنهاية هي حاجة المفروض تبقى سامبل. المفروض ده كاركتر كرتون عبارة عن شيبس، مش ماسلز ومش اناتومي ومش كتل عضلية وفايبرز وحاجات من دي. وبيبقى في كاركترات اصلا عبارة عن سلندرز، بس الايد سلندر، الصوابع سلندر كده. ف على حسب الدايركشن بتاع الكاركتر او الكونسبت ارتست اللي عامل الكاركتر. ده لو لاحظت حتى ان معظم الشغل بعد ما بعمل المسلز او بعد ما بعمل الكتل بتاعت الارم دايما شغال بالسموث براش وبالموف براش. دوت الفاينل اللي انا بشتغل بيه، او ده الحاجة اللي في الاخر خالص اللي بظبط بيها الاوتلاين بتاعت البادي. ببدأ كده اخد روتيشن حواليه كده، ابدأ اعمل زوم، بعمل زوم اوت كده وابص عليه من بعيد، اعمل روتيشن اشوف شكله عامل ازاي، هل هو تمام بالنسبة لي مش تمام. آه، الحاجات دي كلها لازم ابقى واخد بالي منها يعني. تمام. وانا قاعد شغال مخليش دايما الفيو بتاعتي كلوز قوي كده، لا اعمل زوم اوت وابص على الكاركتر من بعيد كله على بعضه. اشوف اللي انا عامله دوت هل انا راضي عنه ولا لا. دي اهم حاجه، محدش يقول على الحاجه اللي هو عاملها حلوه. دايما judge yourself. انت لازم دايما تبص لنفسك وتشوف ايه الغلط اللي انت عامله. لازم دايما تتقبل ان انت لو انت عامل حاجه وحشه تقول هي وحشه. مش دايما كل الحاجات اللي بنعملها حلوه. خلاص. وحتى لو هي حلوه، فانت لو نمت وصحيت تاني يوم الصبح هتبص عليها تلاقوا لا ده في حاجه عايزه تتعدل. خلاص. وديت علامة يعني ان الواحد بدأ يتطور في السكالبتنج، وبدأ عينه تشوف حاجات احسن يعني. تمام.